بعد قطع النظام الجزائري الغاز على المملكة المغربية، اتجهت المملكة نحو فتح التنقيب واستخراج ثرواتها الطاقية المدفونة. صحيح الآن الإنتاج السنوي للمغرب لا يتجاوز 100 مليون متر مكعب من الغاز، والاستهلاك يتخطى مليار متر مكعب، أي أن ما ينتجه المغرب لا يتجاوز 10% من حجم استهلاكه. لكن كل هذا سوف يتغير مع اقتراب موعد إنتاج عدة آبار مغربية ضخمة، على رأسها مشروع أنشوة البحري وتندرارة البري بإمكانيات إجمالية مقدرة بأكثر من 28 مليار متر مكعب من الغاز الطبيعي، أي ما يعادل احتياجات المغرب لمدة 20 سنة إذا احتسبنا ارتفاع الطلب المحلي. وما يزيد من انفراج الأمور أكثر هو ما حدث مؤخرا في قضية مصفاة سامية. مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو. يحتاج المغرب إلى الغاز لإنتاج الكهرباء وتجفيف الفوسفات، إضافة لصناعة السيراميك والحديد وتزويد المواطنين بغاز التدفئة والاستهلاك المدني. لهذا يراهن المغرب على مشروعين لإنتاج الغاز الطبيعي بإمكانيات إجمالية تقدر بأكثر من 28 مليار متر مكعب، في مسعى للحد من الاعتماد على واردات الطاقة، خصوصا أنهما في مراحل متقدمة قبل الوصول إلى الإنتاج التجاري في غضون الأشهر القليلة المقبلة. وهذا يثير لدينا بعض التساؤلات، ومن أبرزها: ما هو الموعد الذي يحقق فيه المغرب الاكتفاء الذاتي من الغاز؟ وما هي الشركات التي ستستخرج هذه الثروة المغربية ونسبة ربحها من هذه المشاريع؟ وما هي تداعيات هذا على المغرب الذي يعاني بسبب ارتفاع فاتورة الطاقة والتي تثقل كاهل المواطن المغربي أيضا؟ كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الفاصل. أنا حمد القروي، برنامجكم عرب شو. أود أن ألفت انتباهكم أعزائي المشاهدين إلى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لتأتيكم حلقاتنا أولا بأول. ونعود لموضوع حلقتنا، حيث يقر العديد من المغاربة بوجود كمية هامة من الغاز داخل التراب المغربي منذ سنوات، والمغرب يعلم جيدا أنه يحتوي على كميات مهمة من الغاز، ولكن كان همه الوحيد هو سياسته المائية، لأن الماء هو الثروة الحقيقية، وجعل كل تفكيره على إنشاء السدود والبنية التحتية لتخزينه تحت قيادة المرحوم الحسن الثاني. والآن تأتي الخطوة الموالية، وهي الطاقة بجميع أنواعها، وسوف يتفرغ المغرب لها تحت الريادة الملكية وبسواعد المغاربة وحلفائهم. ستشهد المملكة خلال الفترة القادمة ثورة طاقية بامتياز. في هذا السياق نجد شركة إنرجين البريطانية تقود أكبر المشاريع الطاقية في البلاد من خلال رخصة التنقيب في حقل أنشوة البحري على الساحل الأطلسي، والذي يعتبر أكبر اكتشاف غير مطور في المملكة بحجم 18 مليار متر مكعب. أما المشروع الثاني للغاز يعود للشركة المغربية مناجم، التي استحوذت مؤخرا على حصة تعود للشركة البريطانية ساوند إنرجي في حقل تندرارة البري شرق البلاد بموارد تقدر بحوالي 10.67 مليار متر مكعب. وتتعامل السلطات المغربية بحذر مع إعلانات الشركات الأجنبية المنقبة عن الهيدروكربورات، نظرا إلى أنها لم تبدأ مرحلة الإنتاج التجاري. لكن مشروعي أنشوة وتندرارة يترددان دائما على لسان المسؤولين في وزارة الانتقال الطاقي والتنمية المستدامة كأكثر مشاريع التنقيب موثوقية. وكما سبق وذكرنا، لا يتجاوز إنتاج المغرب من الغاز الطبيعي 100 مليون متر مكعب سنويا من حقوله الصغيرة، ويستورد بقية احتياجاته المقدرة بنحو مليار متر مكعب من السوق الدولية بالدولار، حيث يرتبط بخط أنابيب مع إسبانيا يسهل عليه الاستيراد. وكانت المملكة تعتمد على جارتها الجزائر إلى حد كبير للحصول على الغاز اللازم لإنتاج الكهرباء
واستعماله في قطاع الفوسفات بالدرجة الأولى، إلى أن قطعت العلاقات الدبلوماسية بينهما بشكل نهائي عام 2021 ما حال دون تجديد عقد التوريد. وازدادت الأوضاع تأزما بعد فرض الجزائر التأشيرة على المغاربة، إضافة لإغلاق الحدود البحرية والبرية بين البلدين وطرد الفلاحين من واحة العرجة وغيرها من الأمور التي يعتبرها المغرب مستفز. ورغم هذا طبق المغرب طوال السنوات الماضية سياسة حسن الجوار، ولم يتخذ خطوات تصعيدية مماثلة ويدعو إلى التهدئة وضبط النفس. ولطالما دعا الملك المغربي إلى فتح صفحة جديدة، إيمانا منه أن الشعوب لا دخل لها بالخلافات السياسية بين النظامين. إلا أن الجزائر يبدو أنها لم تتحمل سياسة المغرب المتمثلة في الدق والسكات كما يقول أهلنا في المغرب فيما يتعلق بالصحراء المغربية، والتي في كل فترة نسمع عن دولة تتبنى موقف المملكة وتعترف بمغربية الصحراء. وبالنسبة لمشروع أنشوا، دخل هذا الشهر مرحلة مهمة، فقد أعلنت إنرجين الشركة المسؤولة عن هذا المشروع شروع سفينة ستينفورث في عمليات الحفر للحصول على البيانات اللازمة لاتخاذ قرار استثماري نهائي بشأن تحويل المشروع إلى عملية إنتاج تجاري فورية، بحسب بادي بلور مستشار الاتصالات الاستراتيجية في الشركة. وقد يتحقق الإنتاج في أنشوا عام 2026، وسيكون مخصصاً لإنتاج الكهرباء بشكل أساسي بحسب أودوانس بروليس الرئيس التنفيذي لشركة شاريوت إنرجي في مقابلة سابقة مع وكالة بلومبرغ، مشيراً آنذاك إلى أن ذلك يتطلب ضخ مئات الملايين من الدولارات من الاستثمارات مع عدد من الشركاء. وتأمل شركة إنرجين بعدما تخارجت مؤخرا من مصر للاستثمار في إسرائيل والمغرب أن تتخذ قرارا استثماريا بشأن هذا المشروع في غضون السنوات القليلة المقبلة. كما ذكر بلوير أن الشركة تعلق آمالا كبيرة على هذا المشروع لتكرار نجاحنا في تحقيق الأمن الطاقي من خلال الإنتاج المحلي الجديد. في يونيو الماضي أصبحت شركة مناجم المغربية العاملة في استخراج المعادن النفيسة في قارة أفريقيا مالكة لحصة 55% من مشروع تندرارة للغاز الطبيعي الذي يمتد على مساحة تناهز 23,000 كيلومتر مربع شرق البلاد، إلى جانب شركة ساوند إنرجي بحصة 20%، والحصة المتبقية للمكتب الوطني للهيدروكربورات والمعادن الحكومي. وتقدر الاحتياطات في هذا المشروع بنحو 10,067 مليار متر مكعب تحت ترخيص يمتد لربع قرن كامل، ما يعني أن هذا الحقل لوحده قادر على سد ثلث احتياجات المغرب من الغاز لمدة ربع قرن إذا قامت باستخراجه في فترات متوازية. وقال عماد تومي الرئيس المدير العام لشركة مناجم في تصريح صحفي سابق إن دخول الشركة في هذا المشروع سيمضي قدما بمساعي توفير طاقة نظيفة للقطاع الصناعي المحلي وتحقيق السيادة الطاقية للبلاد والتأثير إيجابيا على ميزان التجاري للدولة. ويتوقع أن يرتفع استهلاك المملكة من الغاز الطبيعي من 1.1 مليار متر مكعب العام الحالي على أن يبلغ 1.7 مليار متر مكعب في نهاية العقد الجاري و3 مليار متر مكعب بحلول 2040 بحسب توقعات للمكتب الوطني للكهرباء والماء الصالح للشراب، ما يجعل رفع الإنتاج المحلي هدفاً استراتيجياً للبلاد نظراً إلى إمكانية تخفيفه لفاتورة الواردات. ولهذا قررت الحكومة المغربية بعد الاكتشافات الجديدة زيادة إنتاج الغاز الطبيعي بنسبة 300%، حيث يستهدف المغرب رفع إنتاجه من الغاز الطبيعي إلى 400 مليون متر مكعب سنويا في الأعوام القليلة المقبلة بدل 100 مليون متر مكعب الحالية. وتؤثر أسعار المنتجات الطاقية وحجمها الذي ينمو باستمرار على تفاقم عجز الميزان التجاري للبلاد، فقد بلغت تكلفتها العام الماضي لوحده 121.9 مليار دولار، أي تقريبا 12.5 مليار دولار بانخفاض 20% على أساس سنوي، بحسب أرقام مكتب الصرف الحكومي الذي يرصد حركة التجارة الخارجية.
وبالتالي في حال نجح المغرب في استخراج ثرواته الطاقية وتلبية احتياجاته الطاقية، فسوف يوفر المغرب أكثر من 12 مليار دولار سنويا على أقل تقدير، والتي كانت تذهب في شراء النفط أو الغاز من الخارج. وعند خروج الدولارات من أي دولة بحجم كبير دون وجود قدر مساو على الأقل من العائدات، فهذا يساهم في تدني سعر صرف العملة، وهذا السبب الرئيسي في تدني قيمة الدرهم المغربي مقابل الدولار. بلغة أخرى، تلبية احتياجات المغرب من الطاقة محليا سيساهم في رفع سعر صرف الدرهم، وسيزيد من حجم الاحتياطات من العملة الصعبة لدى المغرب، وهذا سينعكس على القدرة المالية للمواطن المغربي بشكل مباشر وكذلك غير مباشر. فعندما نتكلم عن رفع سعر صرف الدرهم، هذا يعني أن كل المنتجات التي يستوردها المغرب من الخارج سيصبح ثمنها أرخص وأرخص. مثلا لو أردت شراء هاتف ب$1000 من الخارج، سوف أدفع تقريبا 10,000 درهم، لأن سعر الصرف للدولار الواحد يعادل 10 دراهم مغربية. أما إذا تغير سعر صرف الدرهم وأصبح مثلا الدولار الواحد ب7 دراهم، فمثلا سوف أشتري نفس الهاتف ب7,000 درهم فقط بدل 10,000 درهم بسعر الصرف القديم. لهذا سعر الصرف مهم للغاية لكبح التضخم وضبط الأسعار في البلاد، كما أن تكدس العملات الأجنبية في البنوك المغربية سيساهم في توفير السيولة اللازمة لتمويل مشاريع ضخمة، وهذا سيرفع التصنيف الائتماني للدولة، وبالتالي حينما تقترض أي مبلغ تكون نسبة الفائدة أقل من النسبة الحالية، إضافة إلى انخفاض أسعار المحروقات في البلاد، وهذا عادي. فعندما تستورد المغرب النفط مثلا من دولة مثل السعودية، فإن سفينة نقل النفط تحتاج بضعة أيام أو بضعة ساعات للوصول، وسيرتفع إجمالي سعر الشحن بسبب مصاريف نقله من دولة إلى أخرى، بينما حينما يكون إنتاج الطاقة داخل المملكة فيكون أقل تكلفة لأنه لا يحتاج إلى مصاريف نقله. علاوة على ذلك، يعتبر ملف الطاقة في المملكة ملف أمن قومي بامتياز، حيث يعتبر المكتب الوطني للكهرباء والماء الصالح للشراب أكبر مستهلك للغاز الطبيعي في محطتين لإنتاج الكهرباء. كما تستهلك مجموعة المكتب الشريف للفوسفات إحدى أكبر منتجي الأسمدة عالميا، حيث يستعمل في عملية تجفيف الفوسفات، إضافة إلى عدد من الشركات الصناعية المنتجة للسيراميك والحديد والصلب، ناهيك عن الاستهلاك الداخلي التجاري. بالتالي غلاء المحروقات أو نقص إمداداتها لأي ظرف خارجي سيؤثر على كل القطاعات الحيوية في المملكة المغربية، كما يعتبر وجود مصفاة نفطية في المغرب أمر ضروري لتخفيض تكلفة إنتاج الطاقة. وفي هذا السياق أصدر المركز الدولي لتسوية منازعات الاستثمار التابع للبنك الدولي قراراً بأن تعوض المغرب للملياردير السعودي محمد العمودي مبلغاً قدره 150 مليون دولار إثر دعوة رفعها ضد المملكة بشأن مصفاة النفط الوحيدة في البلاد سامير التي كان يملكها. والبعض يعتبر هذه هزيمة قانونية للمغرب، ولكن أنا أعتبرها انتصار. كيف هذا؟ فمبلغ التعويض الممنوح للرجل الأعمال السعودي يمثل 5.5% من المبلغ الذي طالبت به شركة كورال موروكو القابضة المملوكة للعمودي، والبالغة 2.7 مليار دولار وفقا لما نقلته وكالة الأنباء المغربية الرسمية عن وزيرة الاقتصاد والمالية نادية فتاح العلو. بالتالي تقليص مبلغ التعويض بنسبة تتجاوز 94% من طلبات الخصم يعتبر انتصار وانتصار ساحق. وتخضع الشركة المغربية لصناعة التكرير المعروفة باسم سامير لتصفية قضائية منذ 2016 بعد توقفها عن العمل نتيجة تراكم ديونها إلى أكثر من 4 مليار دولار لصالح الجمارك والبنوك المحلية، وعرضت للبيع لأول مرة عام 2017، لكن رغم تلقي عدد من العروض المحلية والأجنبية لم يتم قبول أي منها في حينه. وكان الملياردير السعودي اشتراها من الحكومة عام 1997، حيث لجأ العمودي إلى طلب التحكيم لدى
المركز التابع للبنك الدولي عام 2018 بعدما اعتبر أن المغرب خرق اتفاقية حماية الاستثمار مع بلد شركته المستثمرة بالمصفاة السويد. تجدر الإشارة أن تزامن توقف المصفاة عن التكرار في 2015 مع قرار رفع الحكومة لدعم أسعار المحروقات، ومنذ ذلك الحين أصبحت الأسعار في محطات الوقود في البلاد تخضع لتقلبات السوق الدولية بشكل مباشر، إذ يتم اليوم استيراد كامل المنتجات البترولية مكررة من الخارج بكلفة بلغت العام الماضي أزيد من 12 مليار دولار وفقا لأرقام الرسمية للتجارة الخارجية. كما أنه بإمكان المصفاة أن تبلغ طاقة تكرير 70 مليون برميل سنويا، وهو ما يكفي لتغطية 67% من حاجيات البلاد من المواد البترولية، إضافة إلى قدرات تخزينية لمدة تتجاوز الشهرين، وهذا سيبث دينامية في اقتصاد المدينة وتوفير 1000 منصب شغل مباشر و3500 غير مباشرة عبر التعاقد مع شركات المناولة بشكل مستمر. وعقب صدور قرار مركز التحكيم القاضي بدفع 150 مليون دولار، صرحت نادية فتاح العويلي وزيرة الاقتصاد والمالية أن المغرب قرر بحث كافة سبل الاستئناف لإبطال قرار المركز، وأكدت أن الحكومة تعتبر المصفاة أصلا ذا قيمة استراتيجية ولذلك تدرس مشروعا لإحيائها. وبالتالي يبدو أن المملكة لا تزال تريد التخفيض في قيمة التعويضات، رغم أنني أعتبر المغرب فائزا في هذه القضية. وبالنهاية حسب رأيي تبقى خيارات الطعن المطروحة أمام المغرب محدودة وصعبة في نفس الوقت، فالحديث عن الاستئناف كما هو متعارف عليه في الأنظمة القانونية سواء المغربية والعالمية غير متاح أمام المركز الدولي، لأن ذلك غير منصوص عليه في النظام الأساسي له. وما هو متاح هو طلب المراجعة أو طلب إلغاء أمام نفس الهيئة، لكن ذلك مقيد بشروط صارمة، كما أن طلب المراجعة هو السيناريو الأفضل حسب رأي البعض للمغرب، ويمكن عبره إبلاغ هيئة المحكمة بالأحكام القضائية الصادرة عن المحكمة المحلية في الملف أو تقديم معطيات جديدة قد تعيد الكفة لصالح البلاد. وهذه الخطوة ستدفع مركز التحكيم لإيقاف تنفيذ القرار مؤقتا إلى حين البت في الطلب. في المقابل يرجح مختصون مغاربة آخرون في القانون الدولي خيار عدم سير المغرب لطلب المراجعة، لأن ذلك يتطلب وقتا طويلا من الترافع ناهيك عن التكلفة المادية الباهظة. وسيناريو عدم الطعن سيدفع الحكومة للتركيز على إحياء المصفاة عبر بيعها، بما يوفر الأموال الكافية للتعويض لصالح العمود ثم الدائنين الآخرين من جمارك وبنوك محلية، وهو ما سينعش الاقتصاد. وفي النهاية الأمور تسير في صالح المغرب سواء عبر دخول أشغال تنصيب المنشآت الضرورية لاستخراج الغاز من حقل أنشوى البحر وتندرار البري الكبيرين، كما تسير إجراءات تصفية ملف مصفاة النفط المغربية في صالح الحكومة حاليا، ما يمهد لعودة استقرار أسعار المحروقات وانخفاضها في البلاد بإذن الله في السنوات القليلة القادمة. كما بدأت مؤخرا تروج بعض الأخبار عن اكتشافات نفطية وغازية ضخمة خاصة في الصحراء المغربية، فليس من المعقول أن كل جيران المملكة يعومون تقريبا على بحر من الغاز والنفط، انطلاقا من سواحل مصر الشرقية وليبيا مرورا بالجزائر وصولا إلى موريتانيا والسنغال. وفي حال صحة هذه الأخبار ستشهد المملكة طفرة اقتصادية فريدة في المنطقة، وهذا ما نرجوه. أرجو أن أكون كذلك أن وفقت في نقل المعلومة. اشتركوا الآن في القناة وفعلوا زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد، والجديد يأتيكم كل يوم خميس وأحد على الساعة 5 بعد الزوال بتوقيت الرباط. كان معكم حمد القروي، برنامجكم كالعادة عرب شو.